ارتفاع الدولار مش كله شر، وبعد خروج أكتر من 22 مليار دولار من البلد في ظرف أسابيع، دلوقتي والأول مرة من سنة بنشوف الأجانب جايين يحطوا فلوسهم في مصر من تاني. البطل في القصة دي كلها هو الأموال الساخنة. فيا ترى إيه الدرس اللي اتعلمه محمد معيط وزير المالية؟ وهل نفرح بالفلوس دي ولا نخاف منها؟ خليكم معانا في التقرير ده، هقول لكم كل التفاصيل. ببساطة كده الحكومة زيها زيك عندها إيرادات ومصروفات، فلما الإيرادات دي تعاكس معاها البنك المركزي بيطرح أذون خزانة بياخد فيها فلوس يوديها لوزارة المالية، في المقابل بياخدوا عليها عائد. المهم هنا إن استثمار الأجانب في أذون الخزانة المصرية اسمه الأموال الساخنة، وطبعا بيدفعوا بالدولار، واتسمت بالاسم ده لأن أصحابها بيدوروا على الربح فين ما يكون، ولو لقوا سعر فايدة عالي أو حسوا بقلق وحبوا ياخدوا فلوسهم ويروحوا لأقرب فرع يديهم فايدة كويسة ومضمونة. وطبعا بعد الأزمة الأوكرانية الروسية في أول عام 2022 العالم كله اتقلب، والناس دي خرجت باستثمارات بقيمة 22 مليار دولار من مصر علشان يروحوا يستثمروا في أسواق تانية زي أمريكا، بعد ما البنك الاحتياطي الفيدرالي رفع سعر الفايدة عنده بمعدلات قياسية. بس دلوقتي الوضع اختلف، وواضح كده إن الأجانب شايفين تسعير الدولار عند 29 جنيه ونص تقريبا سعر مناسب. خلال الأيام الأخيرة والأول مرة من سنة، وده حسب مصادر مصرفية، رجع الأجانب بفلوسهم علشان يستثمروا في أذون الخزانة المصرية من تاني، وده ظاهر بشكل واضح جدا في زيادة مبيعات أذون الخزانة بنسبة وصلت للضعف تقريبا. وخلال الساعات الأخيرة بس بعنا أذون خزانة بأكتر من 98.4 مليار جنيه، خصوصا بقى إن وزارة المالية رفعت متوسط سعر الفايدة على أذون الخزانة اللي هي 91 يوم علشان تكون 20.5%. كمان زودت متوسط سعر الفايدة على أذون الخزانة أجل 273 يوم علشان ترتفع ل 21% بدلا ما كانت 20% في العطاء السابق. وطبعا ده فتح شهية الأجانب للاستثمار في الجنيه المصري. بس خد بالك، زي ما شفت نص الكوباية المليان لازم تشوف كمان نص الكوباية اللي فيه قلق، لأن حسب محمد معيط وزير المالية كل 1% زيادة على سعر الإقراض بيكلف ميزانية الدولة من 30 ل 32 مليار جنيه. ده يخليك تسأل، طيب هو احنا هنفضل تحت رحمة الأموال الساخنة طول عمرنا؟ احنا اتعلمنا الدرس ده اللي قاله وزير المالية في عز أزمة الدولار وبعد خروج الأموال الساخنة. حسب كلامه احنا مرينا ب3 أزمات، في كل مرة كانت الأموال الساخنة بتخرج من مصر واحنا بيحصل لنا مشكلة. أول مرة كانت في عام 2018، ساعتها كان في أزمة في الأسواق الناشئة في العالم كله وطبعا مصر في النص. تاني مرة بقى كانت في عام 2020، في الوقت ده كلنا عارفين ظروف الإغلاق والحظر اللي كان معمول علشان الظروف الصحية. المرة الثالثة والأخيرة بسبب الأزمة الروسية اللي لسه بنعيش نتيجتها لغاية دلوقتي. ده يأكد لك إن ده استثمار جبان، ساعة ما يحس بمشكلة بيخلع على طول. علشان كده مصر وضعت استراتيجية بتنص على عدم الاعتماد على النوع ده من الأموال مرة تانية، لكن لو موجود مفيش مشكلة. المهم إن أنت تشتغل على تنمية موارد الدولار التانية زي الصادرات السياحية وقناة السويس وغيره وغيره. بس في وسط أزمة زي اللي بنعيشها دلوقتي أكيد أي دولار هيدخل البلد هيطمن السوق. فهل انتم شايفين ان رجوع الاموال الساخنه لمصر هيأثر على سعر الدولار ويقوي موقف الجنيه المصري؟ اكتبوا لنا تعليقاتكم.